شو في؟ أنت مجنونة؟ كان فيك تخبريني إنه في شي بعينك، ليش فركتي عينك هيك؟ كانت بالأول شكوك، بس هلأ صرت متأكد إنه أنا المجنون، لأنه فكرت إنه فيني غيرك. شو هاد؟ شو هالضجة هي؟ موبايلك عم يرن. الموبايل عم يرن. لك أنا رح أضربك بالموبايل، شوفوا شو عملت بحالها. ألو. شو سويت أنا؟ أبهي وينك؟ أنت مانك لا بالمكتب ولا شو بدك فيني؟ أنا كتير متضايق هلأ، خلص بحاكيكي بعدين، روحي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.